اللي عاوز يشوف الاكله الجميله ده هي يدخل معانا على الفيديو ويعمل اللايك والشير والسبسكرايب ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد. وبالله عليكم ما تنسوش اللايك. يلا بينا بقى على الفيديو. عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اعزائي المشاهدين، اهلا بكم في قناتي عالم المطبخ. النهارده باذن الله هنعمل مع بعض البسله دي عندي في الفريزر، طلعتها قلت اعملها معاكم. معانا هنا عصير طماطم مصفياه من القشر والبذر بتاعها، ومعانا جزر علشان البسله لان كانت متشاله من غير جزر، ومعانا هنا انا مخرطه بصلايه كبيره، ومعانا هنا فصين 3 4 فصوص توم كده وسط وعاملاهم هرسان. الاول هسلق اللحمه. تعالوا بينا نسلق اللحمه. دلوقتي هسلق اللحمه، وطبعا احنا كلنا عارفين طريقه اللحمه. حطيت سقطت اللحمه، هشيل بقى الريم ده كده اهو، هشيله ولما اخلص بقى ارجع لكم. اللحمه معانا انا كده هجيب البصله هنا في الحله، حاطه حته سمنه، هنزل عليها بالبصله اللي انا حرطاها، هدبلها يا جماعه، مش هحمرها قوي، هقلب فيها بقى لحد ما تدبل وهوريكم بعمل ايه. هنا بدات البصله تدبل، هحط لها بقى، شايفين التومه دي هي مقسومه اصلا في البتاع في الهراسه ديت نصين، هاخد نصها اهو هحطه مع البصله وهي بتدبل كده، هتشموا بقى الريحه وهي طالعه بتبقى ريحتها جميله جدا. انا مش عايزه البصله تحمر قوي، انا يا دوبك بدبلها كده، خليها لونها ايه يدبل كده، تدخل تبقى في الذهبي كده زي ما احنا شايفينها كده. هنزل بقى عليها يا دوبك اقلبها تقلبتين، وهنزل عليها باللحمه اللي انا سلقتها 3/4 سوا، يعني هي هتكمل سواها في البتاع. انا بقلبها كده، محطلهاش اي حاجه دلوقتي. الريحه طالعه من قبل ما احط الطماطم، طالعه جميله، بس البصل مع الثوم بتبقى ريحتها جميله جدا. هنحط بقى دلوقتي الطماطم اللي انا مصفياها اهي علشان تتسبك مع البصل، لما تتسبك بقى هرجع لكم ان شاء الله. ودلوقتي بقى على ما الطماطم تتسبك هعمل بقى شويه رز بشعريه كده. انا حطيت حته سمنه ومعاها هحط دلوقتي حته زبده، بس انا ما بحطش الزبده دلوقتي الا لما الشعريه تبدا تحمر، علشان خاطر ما تتحرقش، لان الزبده سريعا هي بتتحرق لان بيبقى فيها ميه. حطيت الزبده اهي، بس بقى هي كده معلش مع هنا بقى بعد الشعريه ما احمرت هنزل عليها بالرز، هشوح معاها الرز كده ياخد له تقلبتين، وبعدين احط له الميه. وقت الملح عشان اقلبه معاه اهو، هقلبه بقى ياخد له تقلبتين كده، هحط بقى العبار بتاعه، انا بعبره وكل واحد يبقى عارف الكميه اللي هو ايه بيعملها وبتكفي بيه. دلوقتي كام تقليبه شوحته مع الشعريه، هنزل بقى بالميه كده واغطي عليه لغايه لما يتشرب. هو طبعا النار عاليه، هغطي عليه لحد ما يغلي ويتشرب، وبعد كده اوطي عليه بيستوي براحته. انا بحب احط للرز معلقه زيت كده على الوش اما بيتشرب،
واروح مقلباه اهو. هقلبه بقى كده، هو اتشرب خلاص، حوضت عليه اتشرب خلاص اهو، حوضت عليه. ولما يستوي بقى هنغرف هوريهولكم. التسبيكه قربت تتسبك، هحط لها انا بقى ايه، هحط لها معلقه سكر كده عشان خاطر الطماطم والحموضه، تعدل الحموضه اللي في الطماطم. لا كمان حبه، وبتخلي طعم الطبيخ يبقى جميل. بص الطماطم اتسبكت معايا، هعمل ايه، هنزل بنص التومه التانية. يعني انا بقسم التومه على نصين، نص بحطها مع البصله وهي بتصفر بتدبل كده، والنص التاني بحطه على التسبيك. بس كده هتاخد لها بقى غلوه كده مع الطماطم وهرجع لكم. ودلوقتي شايفين هي اتسبكت وخلاص نطرت السمنه اللي فيها كلها اهي. هنزل بقى عليها، يا اما لو مش هتستعملي الشوربه حطي الشوربه، يا اما لو هتعملي بالشوربه مثلا لسان العصفور، هي كده كده اللحمه في قلبها. انا هحط لها الميه، هحط لها الميه وهحط لها بقى الملح بتاعها والفلفل. هحط لها بقى الفلفل الاسمر وهحط لها الملح بتاعها كمان شويه ملح، وهقلبها بقى وهتغلي. اروح حاطه البسله. التسبيكه خلاص غليت معايا اهي. هنزل بقى عليها بالبسله. البسله جايباها من الفريزر على هنا على طول، ما تسيبهاش لما تفك. لو هي عندي في الفريزر ما تسيبهاش لما تفك، وبعدين ايه احطها على البتاع، بطلعها من الفريزر واحطها على طول. يعني انا حتى وانا اما جيت اصور اول لقطه معاكم طلعتها وبعدين دخلتها على الفريزر تاني، وهحط معاها الجزر وهقلبها بقى واوطي عليها كده تستوي مع بعضها كده على الايه، على الهادي، بتبقى جميل. في ناس هتقول لي ايه، احنا ما بنحطش للبسله توم. في ناس كتير ما بتحطش توم. انا والدتي كان ما كانتش بتحط توم، انما حماتي بتحب تحط التوم، فتعودت زيها علشان خاطر بقى ايه، جوزي بيحب طعم بتاع مامته. اما تستوي بقى هرجع اغرفها واوريها. لسان العصفور كده اهو، عشان ما بيحبوش يشربوا الشوربه لوحدها كده. انا حطيت معلقه سمنه زي ما قلت لكم، انا ما بحطش الزبده من الاول علشان ما تتحرقش. هفضل اقلب فيها كده علشان خاطر ما يبقاش حبايه مثلا محمره وحبايه لا، زي ما حصل في الشعريه معايا. هحط لها حته الزبده واقلب بقى، اكمل تحمير لسان العصفور علشان تبقى طعمها فيها ويبقى، انا بحب طعم الزبده جدا الصفرا مع لسان العصفور والرز ابو شعريه، تبقى جميله جدا. هكمل تحمير بقى وارجع لكم. ودلوقتي هي لونها بقى حلو اهي، لونها حلو واحمر، مش غامقه، لا اهي لونها حلوه. محبش اغمقها عن كده ولا تبقى فاتحه عن كده، بتبقى بايشه. والغامقه عن كده هتبقى مرره ومغيره طعم الشوربه، انما كده يبقى هي ملح. طبعا انا مملحه الشوربه ملحها مظبوط، وعليها الفلفل. هسيبها بقى لما تغلي غلوه وهطفي عليها. وبكده خلصت اكلتنا النهارده. خلصنا البسله، عملناها بقت زي السكر، طلعه جميله، واللحمه مستويه ولسان العصفور استوت. وعملنا الرز يا جماعه شايفين مفلفل وجميل ومستوي وزي الفل. اتمنى اللي يكون، وطبعا ده الزيتون اللي احنا عاملينه مع بعض جنب الاكل كده يفتح نفسنا. اتمنى ان يكون الوصفه النهارده عجبتكم. اللي عجبته الوصفه لايك وشير وسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصل لكل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.